خضرة vraiment راها طايحة. عندنا عندنا الكابويه، عندنا الدلدل، الكروم. جلبان شحال راه جلبان؟ لوبيا، حلوة، الحار، كليمونتين في الرمين، عندنا كلشي. وهذه مليحة هذه. كليمونتين في الرمين. في الرمين تاع بكري. انا كليمونتين في الرمين. هذيك هي، هذه هي. oui oui oui. لا باشينو. vas-y oui. لا باشينو. oh mon Dieu c'est grave. هادو les vidéos راهم نديرهم متغربين خوتنا تاع الغربة، اللي متوحشين مدينة سيدي بلعبد، متوحشين البلاد. في فرنسا؟ ديرهم في فرنسا وفي العالم كاع، في فرنسا. ويوصلوهم. les DZ تاعنا راهم partout في فرنسا. هكا زعما. يوصلهم هاكا تهضر. هذا انا عندي صاحبي في فرنسا اسمه بالعربية خوه زوير. تاع بالعربية اللي كان يلعب عليك الماسونه. ايوا هذه، وقول له خبر عاجل، قول له urgent، قول له نتحقق. قول له انت. يا بالعربية يا محمد راك بطيت عليا، راك خليت الفيلا، خليت l'auto الشنويه، راه عند طبيب عند عمر، l'auto deux portes راك مخليها عند عمر طبيب، وال moto وصوالحك راهم نقولها راهم خونوك الشرطة على بالهم، قول له خف، قول له vas-y vas-y. ارواح قول له. وقول له العمرة وصوالح راك شاري صوالح تاع العمرة راهم في الدار نبيعهم. ان شاء الله توصل. اقول له قتلوا لي كلب، قول لك الكلب، نقول له نقصوا خيا، قتلوا لي الكلب راه باقي ديانا، قول له الشرطة على بالهم، اقول له vas-y ها. صحيح. انا متوحشك. اتكلم. انا متوحشك. 1 2 3 viva l'Algérie. oh mon Dieu c'est grave, incroyable mais pas possible mais vrai. تحية الجزائر وتحية تبون. رانا غاية، رانا غاية الحمد لله، كل يوم ما شاء الله. ها هو كل c'est bien. خضرة زهرها طايحة. باطل باطل. شوف مش باطل. شوف شوف لي نوريك deux كابويا، deux كابويا، deux حلوة. شحال هاك كابويا شحال؟ كابويا شحال؟ اي 8000. حلاولو حلاولو. ولا هذا 5000. تبغي تقليه بالبيض بلا بيض. حلاولو. كولي العنبه حبه بحبه. يا سهيل. oh mon Dieu l'Algérie l'Algérie رانا غاية. ما فينا لا حلو لا دقعه لا سيده لا cancer لا والو، ناكلو كلش وحدنا الدرداخ دولا ليبيا ليبيا c'est bien ليبيا. de temps en temps, pas tous les jours. non non non. خطره على خطره. les week-end week-end. oui oui. كل يوم. وفي رمضان غادي العمرة. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كل يوم. هي قولها بالعربية يجي urgent. بالعربية خويا راك demandé هنا في السوق تاع القرابة هنا في الحفرة هنا. راك حد السونيباك حد ال première او تحية الشرطة، تحية الشرطة، تحية الامن، l'Algérie l'Algérie c'est bien. نضحكوا ما ندابزوش كان والو كاع على الدنيا هانيه. هذه deux قرابة deux حلابه. Oui. deux قرابة deux حلابه. انا لي طريق وهران. مرحبا بكم بالعباس، قولوا مرحبا بكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا تاع التراب اللي تمشوا عليه. بالعباس مضيافه، مدينة مضيافه الحمد لله. يجي ياكل يجي يشرب. كل الوعده بالقوم. واش كاين؟ هذه هي. deux شوية تاع جلبان. deux شوية تاع جلبان. deux شوية تاع جلبان. اي بغيتي جلبان. اي بسم الله. 25 mille راه طاح الجلبان كان غير 35 mille. الحمد لله. هاك عمر لي تاع، عمر لي تاع جلبان. Oui oui توصلهم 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 باذن الله. هذا مازال راها تتمشى. انا خدام jardinier عندي في البلدية في l'APC 30 عام، بديتها من صلاح تاع bien jardinier. سيد الرجال. يخدم سيد الرجال. كاع يبغوني كاع تاع الوالي، هذا الوالي اللي جا. مسيو شيباني. الوالي هذا. والي تاع بالعباس. c'est bien. نشكره c'est bien. دينا كيلو تاع جلبان دينا. يا officiel تبغيني يخرجوا زرنا من هنا؟ يخرجوها وخرجوا. هي شوف 13 مارس 3 22 13 مارس. ولا 13 مارس 13 مارس 3 20 22 طيب سجلت؟ شحال هذا الكيلو؟ سجلت؟ شو واحد تاع الوالي اللي قلت لك. كلشي راه مسجل، كلشي راه مسجل. قلت لك 13 مارس 3 20 22. قلت لك هذيك كرمت الوالي تاع سيدي بالعباس، كاني كرمته. ان شاء الله يشوف، ان شاء الله يشوف. فم officiel officiel تسمي الحاج هذيك يبقى officiel يصيفطوا لك هذا ولا يخدم بلديه في الليل، ناس في المدرسة في الليل. فول شحال راه الفول؟ 1000 شحال معاي؟ 12000. شنو نجيب حفنة؟ حفنة غير صغيرة تاع الشباب. صاي نعمرو شوية تاع الفول ها. deux patrons هذا دائما يوصلني في الليكاو ويعطيني خضرة باطل. سلطة خضراء شحال راها سلطة خضراء؟ هاي قول له سلطة. هاي السلطة. 8000. 8000. تاع الفول. c'est bien c'est bien c'est bien c'est bien. راه من فرنسا يجوا علينا. اي راه من فرنسا يجوا يشرو، من فرنسا يجوا يشرو. عربي عربي. اعطيني مطلوع مبسس زرقاء خبيز. لا normal انا نبغي انا بالعربية عادي يسمعني. وهي دير غادي كيلو. اي اول جلبان صاي ستة من عندي ردهم. اي هاي ما شاء الله. ولا بالعربية توصلهم. توصل كلشي يوصل الهضرة كاع اللي هضرتها توصل. 15000. ديرها دير 15000. قدروا يديروا la réponse téléphone ولد عمي la réponse téléphone. كلشي غادي يوصل باذن الله. خصنا شوية كروطه. بلاد بلاد مساكين فاهم. السيد اللي كنت نشري ليه اللي هضرت معاه دروك تلقيته هنا عارفه يعرفني. ايوي. اول مرة تريدي هذا ثاني مرة كنحل هذا خي هذا القيسان هذا اللي عندك نعناع. بغيت ندير شوية نعناع. 5000 5000 5000. شوفوا شوية اسعار. شوفوا الشوفلاريه. شوف لا لا انا نبغيه كي يكون ابيض ابيض ابيض، ما نبغيش نبغيه blanche comme neige. شحال شوف لا سمي كاين براح اليوم. Appareil massage. اخويا 4000 طوماطيش، طوماطيش كلهم 4000 في بلاد جديد. يقول لك صاك حل الخو. يلا بصلة. سلام. يا 5000 5000 5000. بوغا خونا البصلة اللي دارت فينا الفي في رمضان. بطاطا نشربها. شحال هاد بطاطا؟ هي اللي ما طلعش نعرفه. على زون. السلام عليكم. انا البطاطا. حسب البراح شحال عباكم والله ما كنت غادي ندير هاد la vidéo. بغيت نبعث لكم الفيديو تاع مستغانم، ومن بعد تلاقيت مع هذاك phénomène قال لي فيلميني فيلميني فيلميني. جات كيما هكاك مع كنت نشري ثاني، بغيت نشري شوية تاع خضرة وفواكه، ما كان عندي والو في الدار. خضر فواكه فواكه la plupart du temps ما نشريش منها، parce que ولا شريت منها نشري par exemple نشري طامسه ولا باش نعصرها، sinon à éviter الاخر. راجل كميت كرع ما تدرع. غادي نسكت شوية نخليكم تسمعوا البراحه هنايا. شو راه معلق معقن. شو الخدمة تاعها كي دايرة، شو l'appareil massage جهاز كهرومغناطيسي. Appareil massage مغناطيسي، راك فاهم، JSK مغناطيسي. ما ديرهاش وانت مشمخ وما ديرهاش وانت عرقان. كسر دراعك، شوف الحاج، شوف الصباع تاعك كيف يخدم. شي يزعقوا والله، les DZ sont très forts والله. كاين اللي عندها AVC، الصباع تاعها ما يحركهمش. حاج شكون يدير هكا، هي ولا انت؟ وحدها. بالك انت راك دير كيما هكا. يا اما جيبي لي قهوة في بالك انت اللوطو. راك دير كيما هكا، هي ولا انت؟ هضر الشيخ. هذا الكلام، شكون تخدم له في الدرع تاعك؟ او والله اصحاب ال rééducation يجيبوا ثلاثة بالاربعه. هذا هو الجهاز الكهرومغناطيسي، هذا courant statique. عندك والدين في الدار. جهاز غنوطاسي مغناطيسي JSK كابي. اللي راح له الاب راح له الدرع. اللي راح لها الدرع وراح لها الناب وراح لها النيف، يزعقوا والله. الوالدين.